ناطركم هيك غنية مهضومة هيك تحسسكم بشيء حلو، شيء حلو، مش حلو يا زوز؟ كثير حلو، انا سمعتها عن جد كثير حلوة الغنية. في غني معكم؟ اعمل interview. كثير كثير I appreciated قد ايه عم بيعطوا قيمة لل art. فحبيت اجي فيش خلقي واقول شو بدي اقول بهول ال5 دقايق اللي بيطلعوا لنا بالمسرح. وهيدي فكرة جديدة وحبينا نشارك فيها وحبينا نترك بصمتنا فيها بدون ما نبكي ونقعد بهذا، بس انه نحن عم نعرض شو واقعنا نحن بهذا البلد. فن مش بس ترفيه، فن هو رسالة، هو حالة توجيهية، حالة وطنية إنسانية. وأنا مبسوط إنه شارككم بهذا الشيء. أنا ما عم بطلع أبدا بالتلفزيون، بس هذا البرنامج حسيت فيه رسالة وطنية من خلاله للشباب، نوقف معهم، ندعمهم لحتى التغيير يجي من خلالهم. يلا بنشوفكم، bye.